أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله فمن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله فهو ربنا فربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما